اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. النهاردة بقى معانا فيديو تسييح الزبدة دي اللي احنا كنا عاملينها مع بعض، اللي هي كانت قشطة وحولناها من قشطة لزبدة. فيديو سهل وبسيط وجميل جدا. بصوا هي كده انا كنت طبعا عملتها معاكم، اللي ما شافش الفيديو يرجع في القناة هيلاقيه. هو طبعا انا اتاخرت عليكم في تنزيل الفيديو ده، بس والله غصب عني. الفيديو على القناه من ساعتها وعلى الفون، يعني من صورته وكان متشال، فقلت انزله لكم. هتلاقوا الفيديو القديم موجود. طبعا احنا كورناه وعملناه مع بعضنا بكل طريقه سهله وبسيطه جدا جدا جدا. هنا بقى كده جبنا الزبدة بتاعتنا، حطيناها في التلاجة، ريحت لحد تاني يوم، وبعد كده سيحناها. طبعا بنحب نسيح الزبدة في حلة ألمونيا، هتبقى أحلى كتير جدا. الحلة اللي الاستانلس بقى بتلزق فيها وبتشيط وبتتحرق معاكي وتتعبك شوية كده في التنظيف، وبرده الصاج ما تنفعش نفس النظام. فنسيحها في حلة ألمونيا، تاخدي أحلى زبدة في الحلة الألمونيا، متتحرقش معاكي وبتبقى جميلة وزي الفل. حتى لو اتلسعت تنظيف الحلة الألمونيا هيبقى سهل برضو وبسيط، مش هيبقى يعني مش هياخد معاكي وقت كتير في تنظيفها. هنا كده كانت معانا الزبدة. مش عارفة انا رحت فين يا جماعة؟ حد شافني؟ ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب لمنوعات كوكي، ومنتظرة تعليقاتكم الجميلة اللي بتفرحني. انا رجعت اهو الحمد لله، وصلت بالسلام. معلش يعني، اكيد كنت تايهة في المطبخ. هنبتدي بقى نحط. ما شاء الله الكمية دي تقريبا كانت اكتر من 2 كيلو. انا كورتها كده على شكل اقراص مدوره. بصوا هي كانت ماسكه في بعضها كمان شويه، بس بجد احلى زبده باخدها، احلى من اللي بشتريها كمان من الفلاحين. الزبده اللي انا بعملها في البيت بايدي بجد بتبقى نظيفه جدا. انتي بتاخدي وش اللبن، تحوشيه في الفريزر وتحطيه وتعمليه، انتي تحوليه من قشطه تحوليه لزبده، وبعد كده تسيحي الزبده دي بايديكي. طعم وريحه بجد، والله والله عن تجربه، انا بقالي سنين بعملها. طعم وريحه عمرك ما هتشوفي زيها. جربيها كده واعمليها في البيت واعتمديها، والله هتلاقيها احلى من اللي انتي بتشتريها من الفلاحين كتير. هنا كده كانت ابتدت تفك طبعا. بصوا كده انا بس حابه اوريها لكم. بصوا لونها ابيض وجميل ازاي. ولسه بقى لما تتسيح كمان وتشوفوها بقى، ولما تغلي وتخلص خالص، بجد هتشوفوا قد ايه صافيه وجميله وبيضه. بجد سمنه بلدي، سمنه بلدي والله بجد. يعني انا كنت بجيب من واحده فلاحه السمنه بتاعتي، وبقول لها ان انا بحوش القشطه وبعمل الزبده وكده. فقالت لي خلاص لما تحوشي القشطه ابقي هاتيها وانا اخدها لك انا. في اللي هما بيخضوا فيها اللبن او القشطه دي، انا معرفش اسمها ايه. فبصراحة طبعا هيبقى مشوار، لان هي في البلد وانا بسافر وكده، فلا بستسهل وبعملها انا في البيت عندي. واديني الواحد بيسلي نفسه بقى كده طول ما هو قاعد، بدل ما يبقى قاعد ويضيع وقت على الفاضي. فبجد يعني من الوصفات الجميلة قوي اللي انا بحب اعملها، خصوصا على دخلة رمضان. بتنفعني جدا جدا في الاكل بتاع رمضان. في الحلويات كمان بتدي طعم للحلويات خطير. بصوا هنا كده كانت طبعا ابتدت تسيح. اللي فوق الوش دي كده المرطة هي لسه هتنزل تحت. تمام. بصوا لونها صافي ازاي، كأنها مية بالظبط. هي مش مية طبعا يا جماعة، بس بصوا لونها صافي وجميلة جدا ازاي. يعني انا لونها طبعا مش باين، الاسبتيولا كانت طبعا غامقة، بس هي لونها باين كده في الحلة، جميلة جدا. بصوا كل ما بتقلبوا، هو الوش اللي فوق دوت ده وش المرطة، كل ما بتقلبي المرطة بتنزل لتحت علشان تتحمر معاكي والزبدة تصفى خالص. طبعا عشان خاطر نتأكد ان سمنتنا احنا سيحناها صح وتعيش معاكي فترة طويلة، وتبقي واثقة فيها وريحتها ما تغيرش وطعمها ما يغيرش، فلازم تدي تحميرة شوية للمرطة. هي كده تعتبر خلصانة، بس انا المرطة بتاعتها لسه ما اتحمرتش، يعني انا عايزة اديها تحميرة سنة كمان، يعني اغير اللون بتاعها. عايزاها صفرة، هي هتحمر مني بصراحة قوي يعني، بس للأسف جالي ضيوف على سهوة وما كنتش مركزة في الاخر، عشان كده احمرت مني. بس كانت جميلة برضو مش وحشة، والسمنة كانت بيضة وزي الفل. طبعا لما
بنخلي النار عالية عليها لحد لما تفك خالص خالص، وبعد كده بنهدي النار على السمنة علشان تستوي كده على نار هادية. كل ما بتستوي على نار هادية كل ما بتبقى احسن كتير جدا. بصوا كده، انا كنت حابة اوريها لكم اهي. بصوا طبعا الارضية دي كلها كده دي مرطة اهي، بس برضو المرطة لسه ما احمرتش، فانا طبعا مش هطفي عليها الا لما المرطة تحمر. علشان نتأكد ان السمنة ساحت معانا اكتر وان المرطة اتحمرت كويس جدا وبقت زي الفل. طبعا مش مهم المرطة قد ما مهم السمنة علشان خاطر تعيش معانا اطول وقت. كده بقى كان في ضيوف جوري وكانت اتحمرت مني شويتين 3، بس كانت برضو السمنة بيضة وزي الفل. بصوا هي كده بتغلي. الغليان والفوران ده، الغليان اللي عامل زي الرغاوي ده كده، دي حاجة من ضمن الحاجات اللي تثبت ان السمنة كده وصلت لمرحلة التسييح الكامل. الفوران ده احنا بعديها دقيقتين 3 وبنطفي النار علشان خاطر سمنتنا بتبقى خلاص ساحت وبقت زي الفل. طبعا اللي بتطلع في المغرفة دي المرطة، وكده كده احنا هنسيب السمنة تهدى والمرطة كلها هتركز لتحت معانا قبل ما نعبيها. يعني الواحد لو عارف ان هو جاله ضيوف ما كانش شايح السمنة اكيد يعني، بس يلا النصيب بقى. بس المرطة ما رميتهاش برضه، هي اتحمرت شوية بس ما رميتهاش، يعني حطيتها في الجبنة الحادقة. بصوا هنا كده بقى خلصنا وفضيناها، والمرطة اهي متحمرة شوية بتتاكل، كان طعمها حلو. وبس انا بصراحة ما حبيتش اكلها محمرة، هي كان طعمها حلو والله، ما كانش فيها اي حاجة، بس الولاد ما حبوهاش، متعودين ياكلوها فاتحة شوية عن كده، فعشان كده حطيتها في الجبنة القديمة. بتدي برضو طعم للمشة حلو قوي، بس بنعمل لها طريقة تانية، بنسخنها تاني على النار ونحط لها ملح وشطة قبل ما نحطها في الجبنة القديمة. هنا بقى دي كانت السمنة، عبينا بطرمانين جبنة، بطرمان اللي هو الكيلو، طبعا بطرمان مكان الجبنة البريزيدون، يعني ده كيلو بالظبط 990 جرام، يعني يديكي كيلو بالظبط. والطبق الصغير ده بصوا هنا كده بقى بعد ما بردت وسبناها بردت، طبعا الجو هنا كان ساقع، وبرضو المرطة هي موجودة معانا زي ما احنا. انا طبعا كنت مسيحاها، كان الجو ساقع ما كانش الجو حر. الفيديو ده هينزل لكم اليومين دول في الصيف، جو حر طبعا، دي ما بتجمدش كده لما يكون الجو ساقع معانا. هنا كده كانت بردت خالص وكانت زي الفل. والطبق دوت طبعا ده اول حاجة استعملناها، والله لسه عندي برطمان منها بستخدمه، يعني خلصت واحد وخلصت دوت. طبعا في اكلات بعملها بالزبدة، بحب استخدم زبدة، وفي اكلات بحب اعملها بالسمنة المسيحة، في كده وفي كده، فبجد بتبقى طعمها تحفة جدا جدا جدا. وبحب اعمل منها القرص الفلاحي، بتبقى خطيرة. القرص الفلاحي الطرية بقى بتبقى طعم السمنة فيها البلدي دي جميلة جدا. جربوا الطريقة دي واعتمدوها، ما تلاقوش. خدوا كلامي ثقة، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله دايما اكون عند حسن ظنكم. واكتبوا لي كده الناس اللي بتتابعني، اكتبوا لي متابعيني منين، بجد بفرح بتعليقاتكم جدا، بتشرفوني. وشكرا للناس الجديدة اللي نورت قناتي، اهلا وسهلا بيكم، نورتوني وشرفتوني. بصوا انا حابه اوريها لكم، بصوا هي جمدت ازاي ومرمله والله. طبعا الناس اللي بتاكل الزبده او السمنه كده عامه، يعني اكيد لو دقيتها هتعرف. انا طبعا مش بعرف بصراحه اكلها كده، أنا ممكن الزبده ادوق حرف منها، لكن السمنه المتسيحه لا. منتظره تعليقاتكم الجميله، ومتنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب لمنوعات كوكي، واشوفكم في فيديو جديد وفي وصفه جديده. ويا رب فيديوهاتي ووصفاتي تكون دايما بتعجبكم واكون عند حسن ظنكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.